بقى في البناء بالفوم ان انت بعد ما تخلص قعدتك تاخد الكرسي اللي انت قاعد عليه وتتفضل تمشي. هنحط الكرسي ده هنا كده، وده النموذج بالام 2 تمام زي ما انتم شايفين. وزي ما قلنا ان الحاجات دي ضد الحريق. طبعا انت ما بتاخدش دي المرحله النهائيه، انت بتاخد ده وبعدين بتبدا تعمل عليه الصبه بتاعت الاسمنت بتاعتك وبيبقى قوي. تعالوا بقى دلوقتي اوريكم الحيطه اللي انا هشيلها بايدي برده دلوقتي قبل التركيب. كده مربع سقف، نموذج سقف. كده بص زي ما قلت لكم الميزه ان الوزن خفيف، فانا كده شايل السقف بايدي زي ما انتم شايفين اهو. بقى نبدا الفيديو الجاي نصحح معلومه كده كنت قلتها مع المهندس بلال، اللي هي درجه الحراره، صح كده؟ درجه الحراره انت قلت لي بتعادل بقى كام؟ عشان احنا كان في الفيديو درجه الحراره احنا قلنا نتعادل الفرق ما بينها وبين البيت العادي تقريبا حوالي من 10 ل 12 درجه. تمام. يعني اللي هي زي ما كنا قايلين هي بتعادل 12 درجه مئويه. 12 درجه ده الكلام الرسمي يعني. تعالى بس اوريك بقى ايه بقيه النماذج اللي موجوده برضه. استكمالا للحلقه اللي فاتت وردا على بعض الاسئله هوريكم النهارده نموذج من جوه المصنع برضه لحد ما اوريكم الفيديوهات بعد كده. فده نموذج عرفنا بقى النموذج ده ايه؟ ده نموذج قطاع حوائط. قطاع حوائط. قطاع حوائط وهو واخد طبقه المونه مع طبقه السيراميك. وري بقى الناس عشان ما كانوش متخيلين طبقه الاسمنت هتمسك ازاي في الفوم. فعايزين الناس تشوف بس الفكره بتاعت المونه اهو، السيراميك اهو. ده كام سنتي؟ واخده كام سنتي؟ تقريبا 2.5 تريب. 2.5 تريب. فدي بتبقى طبقه، بيبقى الفكره زي السندوتش الفوم ده بيبقى عازل من جوه، بيبقى فيه بقى اسمنت من هنا اهو، والمفروض فيه اسمنت بيبقى من الناحيه الثانيه، بيبقى مرحله داخليه وخارجيه. ودي هنا برضه طريقه تركيب الكهرباء فيه. تعالى بقى كده اوريهم خرسانه الكهرباء. قطع ثاني هو في بيتحط هنا المحاره زي ما المحاره اللي معموله هنا، بيتحط محاره داخليه وخارجيه. قطع ثاني ده واضح. وزن الحيطان ده برضه ده حائط. نفس الحائط. وزن الحيطان احنا كنا برضه قلنا في الفيديو الاولاني ان وزن الحيطه من الفوم الحيطه بتبقى وزنها 350 320 كيلو. اما ديت كنا احنا قايلين ان هي توزن 65 كيلو بس في الجنب الواحد. في الجنب الواحد 65، في الجنبين تبقى 120. ده في المتر المربع؟ المتر المربع. متر مربع. المتر المربع. معلش تقول النسب تاني. 350 من 300 ل 320 350. تمام. بالنسبه للحيطان الطوب. تمام. اما بالنسبه للحيطه الفوم بيبقى في الجنب الواحد توزن في المتر المربع بتوزن 65، في الجنبين 120 او من 120 ل 130. 120 يعني وزن الحيطه. يعني التلت يعتبر. يعني التلت تقريبا. اشرح لنا بقى الحائط ده حائط اسمه حائط مزدوج دبل. هاتوا يا جماعه هاتوا العنوان جزء من حائط مزدوج. ده جزء حائط من حائط مزدوج. الحائط المزدوج ده بيستخدم مثلا في الحمامات او بيستخدم في الادوار العاليه اللي هو فوق الخمس ادوار او 6 ادوار. بنبدا نعمل عمليه تعليه بيه. طبعا الاسمنت الداخليه زي ما كان موجود في الفيديو عندكم بيتصب اسمنت من جوه، وطبعا بيتعمل بيتصب من هنا، بيتعمل طبعا من هنا ومن هنا ومن هنا كده. ده برضه نفس الفكره. ده قطاع حيطان. هنا قطاع السقف بس ده سنجل صح؟ ده قطاع حيطه بس. ده قطاع حيطان. طيب في بقى عشان ايه انا عايز تعالوا ورينا السلم. ده هنا قطاع السقف هو راكب مع الحيطه. بيتركب حاجه اسمها ارج 1 اللي هو زاويه. اللي هي الحامل بقى. الحامل ما بين ده وده بيركب معاه. سمك السقف ده قد ايه؟ ده هنا ده 12. ده 12. ده 12. تمام. في ده كده لو انا هحمل فوقيه مبنى. حمل فوقيه مبنى، وكل ما احمل فيه اكتر بزود التخانه بتاعته. تمام. لو انا مثلا عاوز 14 عاوز التخانه مثلا هقطع دورين 3 يبقى 18 يبقى 19 يبقى 20 على حسب التخانه الاستشاري اللي هو محدد لي النوع. يعني الادوار اللي تحت يبقى السمك عالي والادوار اللي فوق السمك يقل. كل ما بتطلع كل ما بنقل سمك السقف. تمام. السمك بتاع السقف ده. تمام. السلم بقى ده السلم كده قبل ده السلم قبل ما ياخد المحاره بتاعته. ده بياخد الدرجه بتاعته. كده طبعا بيرجع لان انا لما بركبه بيرجع للاستشاري انا عايزه مساحته على المساحه بتاعي. انا عايز كام قلب الاستشاري اللي هو حدده. لان مثلا لما تروح هناك تاخد تجهيز الحاجه يقول لك انا عايز 3 قلبات 4 قلبات. دي كده الباص طبعا كله الاسمنت كله بيتصب هنا. بيتصب هنا.
وبعد كده بقى بعمل سيراميك او بعمل رخام. بتعمل سيراميك او الرخام بتاعك زي ما احنا شفنا هناك في زي ما احنا شفنا السلم في السنه اللي فاتت. الحوض اللي راكب اهو يا بيه على نيجي نركب بقى الحوض. في بقى معلومه لسه عارفها النهارده ان حمام السباحه بيتعمل بيه حمامات سباحه طبعا بيوفر جامد. بالحيطه الضلمه. بالحيطه الدبل بيتعمل بيه حمامات سباحه وبتخلي الميه ما تبقاش ساقعه ولا صيف ولا شتاء. الحيطه الدبل دي برضه لما اشتغل بخش فيها بشغل حمامات السباحه. والحيطه دي بتشتغل حمامات السباحه. حمامات السباحه طبعا توفير بقى طبعا اوفر بكتير يعني. كتير جدا. ان حضرتك بتدي اولا انت عايز تجيب على الاخر والخرسانه في النص. يعني عايز الناحيتين والخرسانه في النص تتحمل اللي انت عامله. في برضه العميل اللي هو المدور تعالى بقى فيه عشان الحوض اللي السابق ده قطاع الحيطه وهو واقف ما ينفعش يكون نايم. لو نايم هيكون زي السوق. ايوه زي السوق. زي السوق زي الفوم وراكب حوض اهو وراكب عليها حوض. وبرضه هنا الكهرباء قطاع الحيطه برضه عاوز هنا بص استخارات السقف. تعالى استخارات السقف. واشكال بقى تقدر تشكل زي ما انت عايز. ادي نص دايره اهي. دي عشان ارجات وده عمود دائري اهي. ودي قواطع بقى اللي اسمه فوق قواطع. شفت السقف الكهرباء اللي في السقف هنا؟ جبتها. ارشات اهي. ارش ديكور. يعني بيتعمل كمان بيه ما هو انت شوف هدي كمان. بص ده قرش كده محدش يقدر يشيله لو في الوزن عادي يعني. بص ادي قرش انت شلته بنفسك اهو ده قبل التركيب. وادي الارشات الثانيه اهي. دوائر. ده عشان الديكور. ديكور ما مكتوب هات الاسم بتاعها ارش ديكور. وهنا برضو هات شبكة رباط مسطحة RT2 RG2 نفس الشغل البتاع دي اللي هو بيسموه الارميد. تقدر تعمل شكل الارميد.
oh,